السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طلبة وجميع الأساتذة والأستاذات، تحية لجميع متتبعي قناة رياضيات لجميع المستويات مع رشيد. إذن في هذا الفيديو سنتعرف على مجموعة من استراتيجيات المفردات، والتي جاء بها المنهاج الجديد في مادة اللغة العربية، خصوصا مادة مكون القراءة. والهدف من هذه الاستراتيجيات هناك هدفين. الهدف الأول تنمية المعجم اللغوي للمتعلم وإكسابه أكبر عدد من الكلمات، والهدف الثاني هو تمكن المتعلم من فهم النص القرائي اعتمادا على فهم مفرداته، اعتمادا على فهم هذه المفردات. قلت بأن هذه الاستراتيجية تأتي كمرحلة من مراحل النص القرائي. دائما في بعض النصوص القرائية في المستويات يعني الخامس والسادس نجد بعد التعرف على صاحب النص، نوعية النص ومصدره، وهنا نأتي إلى مرحلة القراءة والفهم. إذن هنا تأتي هذه الاستراتيجيات في جميع المستويات. إذن نجد استراتيجيات شبكة الكلمة، هناك قلت فهي تختلف. هناك استراتيجية شبكة الكلمة، استراتيجية شبكة المفردات، استراتيجيات خريطة الكلمة، واستراتيجيات السياق. إذن سنتعرف على هذه الاستراتيجيات من خلال هذا الفيديو. إذن في البداية سنبدأ باستراتيجيات شبكة الكلمة، ونقصد بها الحقل الدلالي. الحقل الدلالي بمعنى المجال المرتبط بالكلمة. حينما نقول مثلا عندنا هنا كلمة مدرسة، فالكلمات المرتبطة بالمدرسة الحقل الدلالي للمدرسة هناك أستاذ، تلميذ، مدرسة، وهناك تأنيث مثلا أستاذ، أستاذة، تلميذ، تلميذة، مدير، مديرة، قسم، ساحة، كتاب. وهناك إذن في استراتيجيات شبكة الكلمة يمكن كذلك أن نجد عبارة أخرى شبكة المفردات. وهنا نقصد بها مثلا حينما نعطي مثال الدوار، فهناك الحقل الدلالي لكلمة الدوار، هناك مثلا مسكن، منازل، قرية، الحي، عمارة، دار، سكن. هذا مثال آخر. إذا بالنسبة للمثال الذي رأيناه هو حول المدرسة في هذا الفيديو. كذلك يمكن أن نجد مثلا مثال قناع. هنا قناع له معاني، والحقل الدلالي لهذا ولهذه الكلمة هنا مثلا ألعاب، ممثل، مسرحية، سيرك، مهرج. قلت هي جميع الكلمات التي تربطها بالكلمة معطيات يعني في نفس المجال. هنا نقصد بها شبكة الكلمة أو شبكة المفردات. ثم سننتقل إلى مثال آخر، استراتيجيات شبكة المفردات نفسها. مثلا مسجد، هناك الحقل الدلالي للمسجد هنا إمام، وضوء، كتاب، الجمعة، قرآن، صلاة. إذن هذا مجال مرتبط بالمسجد، تسمى بشبكة المفردات أو شبكة الكلمة. ثم ننتقل إلى استراتيجيات شبكة المفردات. شبكة المفردات نفسها حول المسجد إمام، وضوء، كتاب، الجمعة، قرآن، صلاة. ثم ننتقل إلى استراتيجية عائلة الكلمة. هنا عائلة الكلمة، لاحظوا هنا الاشتقاق، نقصد به الاشتقاق. إذن فعائلة الكلمة قلنا فهي مرتبطة بجذع الكلمة. حينما نقول عائلة الكلمة هي كلمة أو كلمات مشتقة من حروفها، وسنتعرف على هذا من خلال هذا المثال. يعني جميع الكلمات لها نفس الجذع، وتكون يعني كلمات مشتقة من هذا الجذع. لاحظوا هنا عندنا مثلا كتب، هنا هذا هو الجذع، يعني
الفعل سواء كان فعل أو اسم. إذا الجذع هو كتب. والكلمات المشتقة من كتب هناك مكتب، مكتبة، مكتوب، كاتب، كتابة. إذا هذو مشتقات لكلمة كتب. سأعطي مثال آخر، مثلا حينما نقول ساق، هنا يسوق، سياق، سائق، السياقة. مثال آخر عفوا، نزل، سنقول منزل، نزال، نازل، نزول، نازلة. مثلا نظم، نظام، انتظام، منظمة. إذا هنا عائلة الكلمة هنا ننطلق منها الجذع، يعني مشتقات. هنا استراتيجيات كذلك عائلة الكلمة نفسها. لاحظوا هنا عندنا مسجد، الكلمات يعني كجذع هنا سجد أو مسجد، يسجد، سجدة، سجاد، ساجد. هنا نقصد عائلة الكلمة كلها يعني تتضمن حروف الجذع. قلنا جميع الكلمات التي لها نفس الجذع. ثم سننتقل إلى استراتيجيات خريطة الكلمة. هنا خريطة الكلمة تتضمن نوع الكلمة، مرادف الكلمة، ثم ضد هذه الكلمة، ثم تركيبها في جملة. إذا تركيب الكلمة في جملة. إذا عندنا هنا مثال، فرح، فنوع هذه الكلمة اسم، فالكلمة تنقسم إلى فعل وحرف واسم. إذا هذه الكلمة اسم ليست فعل. المرادف هو سرور، سرور، وضدها هو حزن. وهنا تركيب الكلمة في الجملة، عندما نجحت فرحت فرحا كبيرا. إذا هذه تسمى بخريطة الكلمة. لاحظوا في الأعلى هناك استراتيجيات خريطة الكلمة، النوع، المرادف، الضد، ثم الجملة. ثم سننتقل إلى استراتيجية خريطة الكلمة، نوع يعني مثال آخر. هنا عندنا كلمة تسامح، فنوعها اسم ومعناها عفو، وضدها عقاب. تركيبها في جملة، دعا الإسلام إلى التسامح. إذا هنا دائما نحاول أن نضع الكلمة في خريطة على هذا الشكل. ثم سننتقل إلى مثال آخر، استراتيجية دائما خريطة الكلمة. ثم هناك استراتيجية السياق. استراتيجية السياق هي كذلك مفردات أو معلومة جديدة، معلومة تربوية جديدة تشتغل على الكلمة التي تكون لها عدة معاني. يعني هنا يحسب لها أو بحسب المقامات التواصلية التي ترد فيها. هنا من خلال النص، لاحظوا هنا عين، فعين لها مجموعة من المعاني، أنها عين الماء مثلا، عين الماء أي مجرى الماء. ثم عين الإبصار، يعني العين التي نستعملها قصد الإبصار. ثم أنها تحرس، يعني هنا حارس. ثم هنا الجاسوس، بمعنى أنها تراقب شخص معين إلى غير ذلك. إذن هنا عين هذه تسمى استراتيجية السياق، يعني حسب السياق التي جاءت بها في النص. ثم سنتعرف على استراتيجية أخرى، استراتيجية الخطاط الشمسية. هنا الخطاط الشمسية تجميع مجموعة من الصفات أو مجموعة من الأفعال أو الكلمات أو عبارات أو تيمة موضوعي، يعني موضوعة في قالب على شكل صورة الشمس. إذن على شكل شمس يعني دائرة. ومثال لكلمة مثلا خالد من خلال النص، هنا من خلال هذا النص كلمات مرتبطة بالطفل خالد. إذن هنا خالد يراجع دروسه، خالد يلعب مع فلان، خالد يرسم، خالد لاعب ماهر، خالد تلميذ، خالد مجتهد. هنا من خلال النص هذه الكلمات كلها موجودة في النص. هنا نسمي هذه الخطاطة باستراتيجية الخطاط الشمسية. إذن أتمنى أن أكون قد استفدتم معي في هذا
الفيديو إن شاء الله حول هذه الاستراتيجيات، حيث أن هناك تقنية أخرى، يعني نجد شبكة أخرى غير هذه الشبكات التي نقصد بها شبكات المفردات أو المرادفات، شبكة أو تقنية المرادفات، يعني على شكل شبكة، على شكل خريطة على هذا المثال. فنجد الكلمة في الوسط ونحيط بها مجموعة من الكلمات التي يعني كلها مرادفات للكلمة، مرادفات للكلمة. مثلا حين نقول الفاقة، فهناك مرادفها الفقر، العوز، الحرمان، الخصاص. كذلك يجب الانتباه لهذه الشبكة، فهي غير متوفرة عندنا لكن موجودة، ويمكن أن تطرح في بعض الأمثلة أو في بعض الأسئلة في مختلف الكتب وفي مختلف المستويات. إذن شكرا على تتبعكم، أتمنى التوفيق للجميع.